صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. النهاردة الجمعة، وهو يوم الجميع ينزل فيه إلى الصلاة، سواء مسيحيين أو مسلمين، والكل يجتمع لكي يشكر الرب، يشكر الله على كل ما يفعله لنا من خير. ومع لحظات انتهاء الأعياد كانت هناك صرخات ولحظات مرعبة كارثية بعد سقوط لعبة ملاهي في شبين القناطر. مدى الإهمال والتسيب، مدى الفساد الذي يحدث. أصيبت 3 فتيات وشاب بعد سقوط صندوق من لعبة الساقية في ملاهي بمدينة شبين القناطر، وذلك أثناء احتفالهم بالعيد. وتبين أنه أثناء استقلال ال3 فتيات الساقية سقط صندوق على رأس الشاب، مما أدى إلى إصابتهن وإصابة الشاب بإصابات بالغة، وتم نقل الجميع للمستشفيات لإسعافهم. وتحرر محضر في مركز شرطة شبين القناطر سقوط ملاهي شبين القناطر. والبداية عندما تلقى مأمور مركز شبين القناطر إشارة من مستشفى شبين القناطر العام بوصول 3 فتيات وشاب مصابين بإصابات مختلفة أثر ارتطامهم بجسم صلب في أحد الملاهي. تم اختيار مديرية أمن القليوبية، وتبين أنه أثناء ركوب 3 فتيات للعبة الساقية سقطت بهم العربة التي يركبونها أثناء الدوران على شاب، مما أدى إلى إصابتهم جميعا. وطالب أهالي الضحايا بسرعة تدخل المسؤولين للحصول على حق أبنائهم المصابين من جراء الحادث، وطالبوا بوضع رقابة على تلك الملاهي التي تدار بدون تراخيص أو رقابة من المسؤولين. أيضا كما لم يتم عمل صيانة لتلك الألعاب. وقال محمود عزت: والله وهذا هو والد أحد الفتيات وتدعى سندس 16 عاما، إنها كانت تركب في صندوق الساقية، وأنها لاحظت أن العربة كانت تهتز قبل أن يتم تدويرها وترتفع لأعلى، وطلبت من عامل الساقية أن يتوقف، إلى أنه لم يلتفت إليها. وكانت صرخات الأطفال والأولاد تعلو كلما تم زيادة سرعتها. وفجأة انفصل الصندوق من الساقية بالبنات وسقط على الأرض، ليسقط على شاب يدعى عمر عين ألف 38 عاما، ليصيب الجميع بإصابات بالغة. وأضاف أن نجلته أصيبت بغيبوبة وجرح قطعي في الرأس، وتم نقلها للمستشفى وفاقت بعد فترة طويلة وتم علاجها، بينما لازال هناك مصابين آخرين بالمستشفى، وهما دينا حميم وحنين ألف فهم. وأخطر الإصابات هو الشاب الذي سقط فوق الصندوق، حيث أصيب بكسر في العمود الفقري. نطلب منهم الله، ونطلب منهم الشفاء العاجل، ونطلب من الله أن يقدم لهم أعز الشفاء وفي أقصى وقت وأقصى سرعة. حفظ الله مصر من. مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. قبل كل شيء بشكر ستيفن جورج، المشترك المميز، المشترك الفاضل، المشترك المحترم جدا جدا. وكمان عندنا مشترك كمان اسمه البطل، من الشخصيات الجميلة والمحترمة. يعني مجموعة مشتركين أو معظمهم أو كلهم حاجات، تعليقات جميلة، تعليقات محترمة من شخصيات محترمة. وبصراحة بشكرهم على تشجيعهم ليا دايما بالكلام الإيجابي، الكلام الجميل. النهاردة عندنا مقال هنتكلم فيه أو فيديو هنتكلم فيه، وهو عاجل جدا: اقتحام واعتداءات على كنيسة
ومسجد، فماذا يحدث؟ تعالوا نشوفوا ايه اللي بيحصل. اقتحامات متعددة لجيش الاحتلال الإسرائيلي شهدها المجلس الأقصى خلال شهر رمضان، مما خلف عشرات المصابين والمعتقلين، واقتحم مئات المستوطنين اليوم بإباحات المسجد الأقصى على شكل مجموعات من جهة باب المغاربة، وأدوا طقوس تلمودية ونفذوا جولات استفزازية في باحاته، كما رفعوا علم الاحتلال عند باب القطانين، وكل ذلك تم تحت حماية جنود وجنون الاحتلال الإسرائيلي. ومن جهتها أدانت الخارجية الفلسطينية قرار رئيس الوزراء الإسرائيلي نفتالي بنيت، والتي سمحت للمستوطنين باقتحام المسجد الأقصى المبارك، واعتبرته تجاهلا وتحديا لجميع الدعوات والجهود لتمديد فترة التهدئة لما بعد شهر رمضان الكريم والأعياد، واعتبرت القرار تحديا سافر للمجتمع الدولي والعالمين العربي والإسلامي. الأمم المتحدة تدين ممارسات الاحتلال، كما جددت الأمم المتحدة دعوتها للحفاظ على الوضع الراهن للأماكن المقدسة في مدينة القدس المحتلة، وحثت على عدم القيام بأي أفعال استفزازية. وقال المتحدث باسم الأمين العام للأمم المتحدة ستيفان دوجريك في تصريحات صحفية إن موقف المنظمة الأممية تجاه الأماكن المقدسة بالقدس هو أن يبقى الوضع الراهن كما هو دون تغيير، وحث على عدم القيام بأي أفعال استفزازية. وفي هذا الصدد قال الدكتور وهاد الحرازين أستاذ العلوم السياسية بجامعة القدس والقيادي في حركة فتح أن دولة الاحتلال لازالت تمعن بتصرفاتها الاستفزازية لمشاعر المسلمين من خلال الاعتداءات والاقتحامات المتواصلة والمتلاحقة لأماكن العبادة، وخاصة المسجد الأقصى بالقدس. القدس هي مدينة كل الأديان، والحرم الإبراهيمي بمدينة الخليل، وذلك نزولا عند رغبة قطعان المستوطنين والمتطرفين الصهاينة الذين يرغبون بإشعال المنطقة وإدخالها في أتون الصراع الديني وفق معتقدات خاطئة الهدف، هو محاولة التهويد والسيطرة على تلك الأماكن وإنهاء وجود البعض منها والسيطرة على البعض الآخر. ممارسة المستوطنين الاستفزازية. وأوضح الحارجين خلال تصريحات خاصة لنا الملك والأمير أنه لتحقيق هذه الأهداف العنصرية عمد المستوطنون لتصرفات استفزازية، ومنها قطع أسلاك مكبرات الصوت، ومنع إقامة الأذان بالمسجد الأقصى، ووضع العلم الإسرائيلي على المسجد بصاروخ وفاضح لكافة الأعراف والمواثيق والاتفاقات الدولية التي جميعها تحرم المساس بأماكن العبادة. وأشار إلى أن الممارسات العنصرية زادت داخل الحرم الشريف بعزف النشيد ورفع الأعلام الإسرائيلية التي استهدفت المسجد الأقصى والحرام الإبراهيمي، وكذلك أيضا كنيسة القيامة وكل أماكن العبادة بهدف التهويد والتسيس عبر المستوطنين أثناء اقتحاماتهم
وممارستهم داخل أماكن العبادة الإسلامية والمسيحية أيضا، ومن ثم عملية السماح لهم بمواصلة اقتحام المسجد الأقصى برعاية أعضاء الكنيست الإسرائيلي وحماية شرطة وجيش الاحتلال، يمثل حالة من الإمعان في تلك الممارسات، اشتعال المنطقة بسبب العنصرية. واختتموا أن التشجيع على هذه الممارسات سوف يؤدي حتما إلى انفجار المنطقة بأسرها وعدم القدرة على احتواء الأمر، ولذلك على الحكومة الإسرائيلية أن تتحمل مسؤوليتها تجاه تلك الممارسات ومنعها، لأنه لا يمكن قبول مخطط التقسيم الزماني والمكاني للمسجد الأقصى مهما كان الثمن، لأن المسجد هو مكان إسلامي بحت ولا علاقة لهم به. وعلى المجتمع الدولي التحرك لوقف هذه الممارسات ومحاسبة دولة الاحتلال الصهيوني وعدم التعامل معها على إنها دولة فوق القانون. إن إسرائيل تعمل وتفعل أبشع الأفعال في الفلسطينيين، وتحاول دائما أن تستفز المسلمين والأقباط باقتحامها الدائم والمستمر للمسجد الأقصى وكنيسة القيامة. ولكن لنا إله عظيم، إله قوي سوف ينتصر على هؤلاء المستوطنين. نحن نؤمن بجميع الأديان، نؤمن أيضا باليهودية، التوراة، سفر العهد القديم بما يشمل التكوين والخروج وكل ما فيه، نحن نؤمن به إيمانا كاملا. ولكن اليهود لا يؤمنون بالمسيحية ولا الديانات الأخرى. أحبائي وأعزائي، أشكركم على محبتكم، ونتمنى أن تكون مصر دائما في عصر الأمان والاستمرار، وندعو من الله أن يبعد عننا الغلاء والوباء وكل شر لعين. شكرا لكم أحبائي، وأنتظر تعليقاتكم الجيدة واشتراككم بقناة الملكة والأمير.